ازيكم يا رجاله عاملين ايه اخبار احمد سامي اسيستنت. ده اكتر فيديو هيستهلك مني وقت تقريبا هعمله على القناه دي. القصه كالاتي: امتحانات الجامعه قربت، ولما اقول في الجامعه ان الامتحانات قربت يعني هي بعد بكره. تمام، عشان بس تبقوا فاهمين النظام في الجامعه. بعد بكره عندي امتحان وميد ترم وعليه 20 درجه من 60، فاللي هو حاجه مهمه جدا، ومفتحتش الماده. المهم انا لما لقيت نفسي في الظروف دي قلت ايه ده؟ هو انا في ثانويه عامه ولا ايه؟ قلت ايه ده؟ ده المفروض اصور فيديو. انت هتستفيد من الفيديو دوت. اول حاجه تشجيع، لان انا هبقى زيك وهحكي لك كمان. تاني حاجة ممكن تستفيد من أسلوبي، لأن أنا هاخدك معايا إيه في السلسلة يعني، أو في سلسلة الأحداث يعني. اللي حصل كالآتي، بجد مش بألف الموضوع ده. امبارح من الساعة 11 لحد ما نمت، اللي هو مثلا 4 5، كنتش بذاكر. فحاسس بتأنيب ضمير ابن كلب، فاهم؟ زيك برضه، مزنوق عشان الامتحان كمان يومين. ما فتحتش المادة يعني، براكب زيك برضه. المهم احنا ايه، زي بعض قوي. ماشي، اتفرج بقى على عبد الرحمن ثانية اسيستنت بيتصرف ازاي. بص، اولا على الهدوء اللي انا فيه، ما علينا يعني. يا جدعان بجد مش فاتح المادة، والمادة صعبة جدا، وفي مادة تانية هي نظري، هي قد كده مثلا تقعد تحفظ كل ده. ما علينا. عارف ان انا داخلكم في تفاصيل كتير، بس مش دلوقتي. ده انا هحاول اخبي على قد ما اقدر في كليتي إيه، بس اظن هتعرفوا يعني. المهم، اول حاجة اعملها دلوقتي، استنى اوريكم بس اول حاجة اعملها دلوقتي ان انا اظبط المكتب. اوريكم بقى وانا بظبط المكتب وبتاع شغل مونتاج بقى وكده. يلا، حد عايز حاجة؟ يا جدعان بجد، هو النهارده الهدف 10 ساعات مذاكرة. يلا بينا. يلا بينا، بس ال10 ساعات مش هيبدأوا دلوقتي. اول ما ابدا مذاكره هبداها. ماشي، الفيديو ده مش هينزل لو انا ما خلصتش 10 ساعات، فتمام يعني. يلا سلام. طب يا جدعان، بعيد عن الزاويه الغريبه دي، مش عارف عملتها ازاي. المهم ايه، اول حاجه هبدا اعملها ان انا هرتب المكتب بتاعي. تمام. يلا بينا بقى. بس كده عشان خلصت. حد بقى كان منتظر بقى ان انا هعمل بقى، فاهم؟ اللي هو اسرع الفيديو بقى وانا بظبط الجو وبتاع، بس انت مش فاضي الكلام ده. ماشي، فيلا بينا على اللي بعده على طول، عشان ايه ما نضيعش وقت ونبدا نذاكر. طب يا جدعان، كليكت تاني مره معلش مش قادر ابص لك عشان المايك بقى وبتاع. طب يا جدعان، كليكت تاني مره من الزوايا الغريبه. المهم دوت مايكروسوفت تو دو اللي انا بستخدمه. دي كانت تو دو ليست كده حاططها امبارح. امبارح ما كنتش يعني، انا نويت على الفيديو دوت النهارده. فبالتالي تو دو ليست ديت ممكن ما تبقاش نافعه قوي، فهحاول اعدي عليها شويه. هي دي تو دو ليست يعني، دي شويه تاسكات كده. المهم كده كده انت مش شايف حاجه، فالكليه بتاعتي انت عارف بقى سريه وبتاع. المهم يعني، هي دي التاسكات اللي انا ان شاء الله هحاول اعملها النهارده. ف يلا بينا. هشغل تايمر كده وهيبقى شغل عالي. المهم بس عايز استغل الزاويه الغريبه دي في ان انا اوريك ادواتي، واعذرني لو انا ما اقدرش ابص لك. اول حاجه، قلم حبر بيقطع، قلم رصاص ما بيكتبش، قلم رصاص صباعي اطول منه، قلم جاف لعبه ما بيكتبش عدل، قلم صندوق السن بتاعه بايظ، قلم فرنساوي اخضر بغطا ازرق، القلم الروتو بتاع مصر كلها تقريبا دي اغلى حاجه. طب الاستيكه دي اغلى حاجه. يلا بينا نبتدي. انا بستخدم الحاجات دي، بس النهارده هستخدم كراسه عشان يعني نشوف في الاخر كده الكراسه دي اتكتب فيها قد ايه، واستخدم كام صفحه. المهم يلا بينا عشان منضيعش وقت. طيب يا برو، دخلت دلوقتي على البرنامج بتاع التايمر عادي بتاع مايكروسوفت، لقيتهم حاطين الخاصيه الجديده ديت، اللي هي حاجه اسمها فوكس سيشنز. المهم ان انا ايه، حاطط لي هنا كل التاسكات بتاعتي اللي هي في مايكروسوفت تو دو اللي انا لسه موريها لكم. وكمان حاطط هنا النظام اللي هو 65 دقيقه. تمام، 60 دقيقه مذاكره وخمس دقايق بريك. وكمان بيخليك تحدد تاسك من التاسكات بتاعتي ديت تحطها جوه اللي هي الحصه ديت اللي هي 65 دقيقه، 5 دقايق بريك و60 دقيقه مذاكره. فالمهم ايه، بس كل موضوع ان احنا هنعمل 10 مرات من البتاعة دي. خلاص كده يا رجالة. بس اديكوا برضو الابديتس كده، لو لقيت الخاصية دي مش نافعة، مش حلوة. بس يعني ما بحبش الشغل بقى بومودورو والجو دوت، ما بحبوش، بس نجرب. فاهم انت يا وحش؟ يلا بينا. يلا بينا عشان انا تعبت من التصوير الصراحة. تبقى فاهم احنا بنعمل في الفيديو. بعد كل 65 دقيقة هصور لك نفسي، اقول لك ازيك، عامل ايه، الاخبار، عملت كذا كذا كذا، حاسس بكذا، انا ناوي اعمل كذا، طب انا هنظم كذا، طب انا هعدل كذا. عايزين نشوف الساعة الأولانية زيها زي الساعة العشرة. يعني أنا كل 65 دقيقة هكلمك ونشوف ال65 دقيقة العشرة زيها زي الأولانية ولا لأ. ركز معايا يا أستاذي، أشوفك كمان ساعة. سلام. طب يا وحش، دلوقتي أول ساعة خلصت. كل لما ساعة تخلص يعني أنا هعمل إيه؟ أنا قدامي كرتونة هنا كده، وأنا هعمل إيه؟ أعمل علامة صح كده. المفروض إنه يبقى فيه 10. هوريها لكم كمان شوية. المهم إن المفروض يبقى فيه 10 علامات صح النهاردة. واخد بالك انت انا بعمل ايه؟ موتيفيشن بقى وبتاع. المهم، ال5 دقايق بريك لغيتهم.
لان كده كده انا هصور فيديو، فهو البريك دوت هو الفيديو اللي هو ال5 دقايق. بلس ان الخوف يعني وانا بذاكر كده، اللي هو في او انا بذاكر ماس، يعني فرع من فروع الماس، هتقولي انهي فرع اصعب فرع بالنسبه لك؟ المهم، فاللي هو في حاجه كده علقت معايا، عملت غلطه غبيه اللي هو ف... فاهم انت، قلقت سيكه كده ان الامتحان بعد بكره يعني. بس يعني ايزي يعني. قلت اصل انا اقول لك على حاجة، الخوف هيتشال امتى؟ لما اخلص يعني، لما اخلص وابقى بعرف احل خلاص، فبقى عمال ادوس اكتر. فاهم؟ واخد بالك انت يا وحش؟ بس فيلا بينا. طيب يا وحوش، قبل بس ما اتكلم، دي الساعه التانية. بعد مثلا الساعه الخامسة كده ولا حاجه، هقعد اتكلم معاكم شويه حلوين يعني بالكاميرا التانية بقى وشغل عالي. بس المهم ايه، مفيش اي تعليق على الساعه التانية تقريبا، غير ان هي حسيت ان هي اسرع بكتير من الساعه الاولانيه. ولا بنكمل عشان مفيش وقت حرفيا. سلام. طب يا وحش، دلوقتي الساعة التالتة خلصت، على بس نعلم كده قدام الكاميرا وبتاع والشغل العالي ده. المهم، في انتاجية، في انتاجية. الساعة دلوقتي بقت 5:30 والفطار قرب، فأنا بدأت أجوع وبدأت أهبط، فإيه يعني، ممكن أبقى أخد لي كده نص ساعة اللي هي قبل المغرب. ودايما بحب إن أنا آخد البريكات الإجباري دي، اللي هو خلاص في نص ساعة المغرب، إيه، خد بريك إجباري. فاهمني؟ أنا بادئ الساعة 1 والساعة دلوقتي 5:30. عبد الرحمن، أنت مش لسه أنت ذاكرت 3 ساعات؟ ما أنا في ساعة أخدتها في التصوير. طبعا اللي هو تصوير المقدمة بقى والحكاية وبتاع، يعني بدأت المذاكرة فعليا الساعة 2. في نص ساعة كنت إيه، عشان قاعد في البيت لوحدي وبتاع، كان في شوية حاجات المفروض أعملها فعملتها. قشطة يا ريسة. يلا بينا نكمل عشان مفيش وقت. طب يا جدعان، الساعة الرابعة خلصت. المشكلة بقى إن حصل حاجة. فطرت ولقيت نفسي حرفيا كنت بموت يعني. حتى أنا صحيت وقمت قعدت على المكتب، رحت نايم على المكتب، رحت نايم على السرير ونمت، نمت ساعتين. المهم الساعة دلوقتي 10، فلو هنكمل فال 6 ساعات يعني، ممكن كده سكة الفيديو ينزل على السحور. فمفيش وقت. المهم تعليقي على الساعة ديت ولا أي حاجة. حرفيا مش فاهم مالي، انا عمري ما كنت كده يعني، عمال دايس كده ولا كاني كنت بذاكر. فاهم؟ عشان لسه صاحي ولا حاجه، لسه شويه ايه، لسه في 6 ساعات متواصل. فهو ده هيبقى التحدي اصلا. سلام. مش انا بضحك ليه؟ مش فاهم. الساعه 5 خلصت. تمام. بس اللي هو بقى ايه، بدات اعرق. بدات انفخ، بدات ازهق، بدات ابص حواليا. المهم ايه، يعني المشكله ان انا زهقت والمحاضره اللي انا بذاكرها صعبه قوي يعني، صعبه يعني. بس فعلى الله يعني. المهم نخش على اللي بعده على طول عشان مفيش وقت. يعني كده 5 ساعات، فاضل 5 ساعات تاني، يا نهار اسود. تمام. المهم، ربنا معانا. هكلمكم في اخر الفيديو قشطة. يعني هوريكم بقى الخبرة كاملة يعني في اخر الفيديو. استاذي سلام. طب يا جدعان، الساعة 6 خلصت. حد بقى يقول لي مالك يا عبد الرحمن وانت ما بتعنيش ليه؟ هو الفيديو ده فيك يا عم ولا ايه؟ عيب. ده هو انا. ثانيا هتفهم كل حاجة في الاخر. ثالثا بقى، كنت عايز اشجعك على السريع، مش الفيديو ده تشجيعي. ثانية واحدة بقى كده، شايف القلم ده؟ في اول الفيديو كان مليان. دلوقتي ده بقى اسمه تشجيع. دوت لما عبد الرحمن سلامي اسيستنت يقرر ان هو يشجع. عملي. عملي. ده اصلا خلصان بقاله 5 ساعات يعني. تمام يعني، من الساعه 5 خلص. ده اسمه تشجيع. ده انا. انت بقى النظام بقى ايه؟ مش جاي معاك حاجه، مش جاي معاك خالص. فاهم؟ انت خلصت كام قلم النهارده؟ مش سامع. ما تردش. بعد الفيديو برد. سلام. طب يا رجاله، الساعه 7 خلصت. انا بس اعلم عليها. دي بقى سيئه الصراحه، اللي هو عارف بقى، وصلت في اخر 10 دقايق كده. عارف بقى اللي هو عمال احرك الكرسي، عمال ابص فاضل كام سؤال. بدأ يجي لي لاج يعني. انا عشان افتح الكاميرا فبعمل سيرش انا عندي ويندوز، فبعمل سيرش بكتب كاميرا عشان اطلع الكاميرا واصور الفيديو. رحت كاتب اسم حاجه كده في الماده، فاللي هو جالي لاج. المهم ايه، تعبت. ماشي. بس المهم ايه، على الله، يلا بينا نكمل عشان مفيش وقت. ايه يا اسطى، عامل ايه الاخبار؟ المهم الساعه 8 خلصت. لا ما هو جاهز اهو يا باشا. طيب، اللي بعده. انا تعبت. فاهم؟ تعبت، ما طبيعي يعني، ما تقول اي حاجه كرييتيف. تعبت، عامل ايه؟ طيب ذاكر.
اصل فيديوهات ثانويه عامه، فاهم؟ تعبت ذاكر. صباح الفل، انا حتى تعبت بذاكر. هو انت متوقع مني بس اقول لك على حاجه بعملها؟ بذاكر مش فاهم اعمل ايه يعني. انا تعبت اذاكر، ما انا مش عارف اعمل ايه، اذاكر. ما علينا ما علينا. قوسين الساعة 10 ليه بين قوسين؟ لأن أنا قررت إن الساعة الأخيرة دي هاخدها في المونتاج وكتابة السكريبت والتصوير اللي أنا بعمله دلوقتي. هو طبعا هياخد أكتر من كده بكتير، بس يا عم مشيها اعتبرها ساعة. فكده لو حسبنا النهاردة أنا اشتغلت كام ساعة، فهم 11 ساعة في الأول، وتسعة مذاكرة، وساعة دلوقتي، يعني 11 ساعة شغل. واو تمام. أه... والله انا ذات نفسي مستغرب، انا مش عارف انا عملت كده ازاي. يعني المفروض ان انا اعاني انا والله مش دحيح بقى والشغل ده، يعني ماليش بقى في الشغل ان انا اقعد بالعشر ساعات بس يعني. غريبة يعني. المهم ايه بقى، انا متأكد انا عارف ايه اللي خلاني معانيش. لان انا بحب شغلي جدا. يعني انا بحب، اول حاجة بحب اليوتيوب جدا وصناعة المحتوى. فانت حرفيا لو قلت لي روح اسكندرية ماشي عشان هنعمل فيديو، يلا بينا، فاهمني؟ عادي جدا. فالمهم هو ده السبب اكيد يعني. غير طبعا ان انا يعني طبعا خبرة بقى، فاهم؟ خبرة بنت كلب في الحوار خبرة في الزنقة بس شوية حاجات اللي ساعدتني. اول حاجة ان كان في هدف واضح وصريح. تمام. 10 ساعات مذاكرة، فيديو، لازم المواد دي تخلص عشان عندي امتحان، فاهمني؟ كانت الهدف واضح وصريح. تاني حاجة المومنتوم. يعني ايه؟ يعني اللي هو من الاخر كده ما كنتش بوقف. يعني اقول لك على حاجة، كنت انا عايز ابعت بي دي اف من موبايلي على اللابتوب عشان افتحه. فالبي دي اف طول شويه عقبال ما اتبعت، قعدت ايه من 3 4 دقايق. في التلات اربع دقايق دول انا فصلت جامد. يعني انا حاسس ان أنا بعد 3 4 دقايق احتجت ان انا يعني ادي لنفسي دفعه كده عشان اكمل، فاهمني؟ فكنت انا ايه، طول الفتره دي اللي هم العشر ساعات عمال ان انا ايه، اللي هو بكمل، ما بوقفش خالص، ما بقطعش نفسي، فاهمني؟ الحاجه التانية اللي ساعدتني جدا يعني حته التودو ليست اللي انا كنت عاملها في الاول دي. يعني بجد اللي هو جالي كذا فتره انا خلصت اعمل ايه بقى دلوقتي. فكنت بص ما بضيعش وقت، ببص على التودو ليست على طول، ببص على التودو ليست على طول ومختار حاجه وبعملها على طول، فاهمني؟ بس وبعد كده لقيت نفسي ايه، بقيت برتب بقى انا هعمل ايه، فاهمني؟ عشان ابقى عارف ما اختارش كده عشوائي. ثانيه كده اوريكم الكراسه. انا للاسف ايه، او مش للاسف يعني، دي كده كراسه. تمام بص، خلصت الحبه دول اللي فوق دول، يعني حبه حلوين. غير طبعا ورق الفلوسكاب ده عملت فيه واجب. صحابي قعدوا فيه يومين، انا قعدت فيه حبة من اليوم. المهم آه... تاني المهم ده فيديو المفروض تشجيع، بس لما مروان وليد يعمل تشجيع بيبقى كده صباح الفل. وانا لسه اقول لك اتقدم اتقدم وكفايه خلاص تتندم والشغل ده، لا، اطلع اذاكر 10 ساعات وعاني غير المونتاج اللي عاني فيه. ما علينا يعني كده ايه، 11 ساعة شغل والله. يعني الواحد يعني بيبص كده لنفسه، يعني اللي هو الواحد يقدر يعمل حاجات كتير، فاهمني انت؟ المهم ايه، عايزك تذاكر، عايزك تذاكر، مش عايز اقبل، فاهم؟ اكيد انت مكنتش متوقع مثلا ان انا ايه هاجي في النص كده اقول لك عارف انا تعبت، فرحت عامل ايه، رحت رايح نزلت اتمشيت شويه ورحت دخلت دش ساعه. يا عم ايه الهبل ده يا ابني؟ كل الكلام ده طفش يا ابني. لو انت من هنا قوي خلاص، لسه بقى تقعد تقول لي اخد دش ساقع وانزل اتمشى؟ ايه يا عم العبط ده يا عم؟ لو الحاجات دي كانت بتشتغل معاك خلاص كان زمان اشتغلت. ما بتشتغلش يعني، في ناس بتتفرج عليا فعلا بياخد دش ساعة بيخلص عادي، لكن انت ما اشتغلتش معاك خلاص، ما تقعدش تحرق بقى، فاهمني؟ عايز ازود حاجة نسيت اقولها لك. حد بقى يقول لي مثلا عبد الرحمن، ما انت اسمه ايه ده، يعني نفسيتك احسن، او مثلا البيت عندك مهيأ اكتر، او مثلا انت مش مضغوط، او مش عارف يعني ده انت عندك لابتوب مش فاهم العلاقة، بس تمام. آه، بص يا ابني، لو على البيت يا ابني فلو يطلعوا يطفوا في وشي يعملوها. ادي كده واحد. اتنين،
بقول لك امتحاني بعد بكره، ما فتحتش الماده. والمادة كمان ماث، يعني فاهم يا عم كالكولس، يا عم ايه رأيك بقى، انا بذاكر كالكولس. تمام. وبالمناسبة الانتجريشن اللي انت بتاخده ده مش انتجريشن، ده فاهم تفه كده. ده اللي هو فاهم، ده انت بتسخن بس. اسمع علينا. الويب ايه تاني؟ آه ايه تاني ممكن يجي في دماغك؟ انت مش مضغوط؟ النفسية. مش هتكلم، مش هتكلم، مش هتكلم. مفيش حاجة اسمها كده اصلا. مفيش حاجة اسمها كده. في حاجة اسمها، والله مش عارف اقول ايه والله يعني. في حاجة اسمها واحد جامد واحد مش جامد، سكة. مش عارف اقول ايه يا ابني، انا يا اسطى مش عارف، الكلام خلص مني. فاهمني؟ في حاجة اسمها واحد جامد واحد مش جامد. فاهمني؟ واحد عايز واحد مش عايز. انت مش عايزها كفاية، انت مش عايزها كفاية. يا عم اقول لك على حاجة، يا عم انا فعلا بحب مجال دراستي ماشي، وبحب الفيديوهات اللي انا بعملها ماشي، وبحب المذاكرة عموما ماشي. بس هل ده اللي خلاني اعمل كده؟ لا، بربع جنيه. لا فاهم، هو بس خلاني كده ايه، ما اعرفش ولا حاجه، خلاني اعرف اقول الكلمتين دلوقتي دول. فاهمني؟ جه اوقات وانا بذاكر مش طايق البتاع عادي. المهم، خليك جامد. هتقعد بقى، يعني انت دلوقتي واحد، يعني ذاكر. انا مش فاهم في ايه يا اسطى، يعني انت دلوقتي تعبان ذاكر يا اسطى، فاهم؟ انت دلوقتي خايف، يا عم اقول لك على حاجه كويس، انا افتكرت. انا وانا قاعد بذاكر كده، فجاه كده يجي في دماغي اوبا ده الامتحان بعد بكره. مثلا اغلط غلطه كده، اوبا ده الامتحان بعد بكره. ارمي يا اسطى، انا مش ذاكر عشان الامتحان بعد بكره. يعني انت دلوقتي مش عارف تحل فخفت، خلاص ذاكر عشان ايه؟ عشان تعرف تحل، فما تخافش. هو دايما الحل ان انت تذاكر. عارف، بص يا اسطى، عارف دي جمله هتخلص معايا. الحل دايما ان انت تذاكر. متراكم ذاكر، خايف ذاكر، مش عارف تحل ذاكر، جعان ذاكر، كل حاجه فاهم. بس انا عايز انام. سلام.